السلام عليكم. صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا. آه، بون. اليوم بإذن الله راح نرجعوا للسوجي اللي درناه المرة اللي فاتت. اللي ما كانش يتبع معنا يرجع للكور اللي فات، اللي درنا فيه الاناليز تاع لو تيكست تاع باك 2019 بور لي لتر. ما حبيتش نطول عليكم في لي فيديو بلوس كو يعني كيلفو، باسكو على بالي كاين اللي ما يقدرش يتبع كونسونطري، كاين اللي ما يحبش لو فيديو يكون طويل بزاف. دونك على هذا الشيء واش راح ندير لكم اليوم ان شاء الله. راح نرجعوا لو تكست، مي راح نشوفوا لي كيسيون، يعني لا فاصون اللي رانا تريتي فيها هاد لا كيسيون. مي كاينه حاجه المره اللي فاتت نسيت باش نعطيكم غمارك عليها، اللي هي لا سورس تاع لو تكست. كي تشوفوا هنا تقروا في لا سورس، شوفوا واش راهم كاتبين: ريزيستانس الجيريان نيميرو 32 دو 1er au 10 juin 1957. شوفوا هاد الارتيكل ولا هاد لو تيك جابوه كيقول نيميرو 32 معناتها عدد 32. جابوه من هاد المجله ولا من هاد الغوفي ولا من هاد لو جورنال ولا المهم. هنا عندنا 1957 وهذا 1957، معناتها هذا اللي كتب هاد لو تكست، هاد اللي كتب هاد لو تكست، هاد اللي كتب هاد لو تكست معناتها كان حاضر في هادي، كان حاضر فيها، كان حاضر في هاد ليفينمون، سوا كان بارتيسيبي معاهم، سوا كان شاف ولا عاش ولا سمع بهاد الاحداث اللي كانت صاريه. دونك على هاد الشيء الحاجه اللي حبيت نقول لكم عليها باللي لازمكم تعرفوا كيفاش لا سورس مهمه جدا باش تفهموا اكزاكتومون هاد لو تكست ونعرفوا كاع الامور اللي تكون اوتور دو تكست. دونك راح نبداو بلي كيسيون. كاين حاجه اللي راكم تفهموها باللي هاد لي كيسيون توجور منظمه في التكست. ما غاديش يعطيك البريمير كيسيون ولا ريبونس تاعها في الديرني باراغراف، ما تجيش توجور يعطيك il respecte l'ordre. Première question, premier paragraphe, deuxième, il y a premier, deuxième, ou la deuxième ou la troisième paragraphe, quatrième, ou ainsi de suite. Ou là, il y a une question اللي نلقوها كاع في le texte. على هذا وصيتكم قلت لكم لو بلوز امبورطون كي تكون تقرا لا بروميير ليكتور تاع لو تكست تاعك ما تروحش كاع لي كيسيون. الحاجه الاولى لازمك تشوف لا دات، تشوف ليفينمون، تشوف لي ليو، سوليني لي فيرب، لي زاكسيون اللي صراو، الاحداث، لي زادفيرب، لي زادجيكتيف، باسكو علاش من بعد كاينه تحتاجها باش ابخي كي تروح تقرا لي كيسيون ما تعاودش تقعد هامل، صاي ديجا تكون مسطر على ليسونسيال، تروح غادي تعاود تولي تجيك فاسيلمون باش تجيك حاجه سهله باش تروح تلقى لا ريبونس راك تحوس عليها. راح نبداو بلا بروميير كيسيون. قالك سو تيكست ريلات دي في ريلاتيف او دو بوين torture infligée par les Algériens à Le Pen, torture infligée par Le Pen aux Algériens, torture infligée par Le Pen à ses hommes. هنا تما قال لك غولات لو في. واش معناتها غولات لو في؟ معناتها الحدث اللي راه متطرق ليه، الحدث اللي راه يتحدث عليه، الحدث اللي راه يوصف لنا فيه واش هو. اسكو طورتور صاي فهمنا؟ طورتور هي التعذيب. انفليجي باغ، ديجا هنا عندنا انفليجي باغ معناتها لي ندارت ولا قام بها لي زالجيريان ا لو بان. لا، باسكو هنا ما قالكش لي زالجيريان ا لو بان. torture infligée par le pain aux Algériens. نشوفوا التروازيام torture infligée par le pain à ses hommes. لا، لو بان هنايا ما كانش يعذب في لي زوم تاعه، ا سي زوم تما وراها لا بوسيبيتي. torture infligée par le pain aux Algériens يعني التعذيب اللي قام به لو بان للي زالجيريان. كي درنا قبلنا هاد لا ريبونس ها هي وين في لو تيتر: لو بان ديبوتي اباري تورتونير ا الجي. صاي هنا نفهموها باللي كان ديبوتي في لا فرانس دورتونير ا الجي. ديجا هنا عاطيك شكون هو الشخصيه اللي راح يتحدث عليها. سي بون، نروحو. كاين حاجه فيت اتونسيون فيها، دي فوا هنا ريكوبي لا بون ريبونس، دي فوا يقولك ريكوبي لي بون ريبونس. كاين بزاف لي زيليف صاي اون فوا يشوفوا لي شوا خير وحده وصيبون. لا معليش، قرا هنايا اسكو قالك خير وحده ولا تخير زوج.
هادي فيت اتونسيون فيها باسكو بزاف كاين لي زيليف اللي ينسوا ما يفون با اتونسيون هاد لا كيسيون راح يحطوا غير اون ريبونس ويفوتوا. نروحوا لا دوزيام كيسيون. غادي نخليو لو تيكست هنايا. دوزيام كيسيون اللي راها عندنا واش تقول؟ ريبوندي باغ فري او فو. علاش قلت لكم مليحه كتسطر لي نو، مليحه كتسطر les verbes. شوف واش قال لك. celui qui dirigeait les opérations de torture est le capitaine Martin. capitaine Martin. نعاود نرجع لو تكست وين راه capitaine Martin راه في البروميي باراغراف. اش كتبنا؟ اش كاتبينا صح؟ une unité de parachute étrangère commandée par le capitaine Martin. commandée par le capitaine Martin. لا ما قالكش ديريجي، قال لك كوموندي باسكو هما توجور يعطوك واحد الفيرب ولا يعطوك لو مو ولا يعطوك لادجيكتيف اللي هو يديريجيك لا ريبونس. دونك هنا كوموندي بار لو كابيتان مارتن. لا ما هنا كانت يعني هو كان نقولوا هنا كان ممكن قائد الكتيبه، ممكن كان قائد في هذيك الخليه اللي كانوا دايرينها، يعني هنا فو. celui qui dirigeait les opérations de torture est le patient. نروحوا لو باسيون وين راه؟ كاع حنا نقولوا سيدي ما فهمتش. دوك هنا اش عندنا؟ si le patient arrivait à supporter le choc. شوك حنا نقولوها في العاميه تاعنا شوك، حكمه شوك صاي تما هنا هذا ديجا الباسيون راه شوكي تما ماشي هو اللي دار لا طورتور فو. نعاودو نرجع. celui qui dirigeait les opérations de torture est le lieutenant Lepin. نروحو نشوفو راه لوبان مكتوب في بداية النص وين راها كلمة إذا كاين verbe diriger. l'un des chefs qui dirigeait la torture n'était autre que le lieutenant Lepin. قالك ما كانش كاين واحد آخر من غير لوبان ديريجي تما vrai. celui qui dirigeait les opérations de torture est le général Massu. non général Massu كاع ما ذكروش في لو تكست حتى في الاخر فاش ذكروش قالك هذا لو بان كان يدير هاد الصوالح باش كما حنا نقولوا كيفاش نقولها حنا باش يدي لو ميريت ولا يكون غوميرسي من عند لو جينيرال ماسو، يعني باش يرضى عليه لو جينيرال ماسو. دونك هنا تما عندنا فو فو فري فو. نروحو les tortionnaires pratiquaient différents supplices repérés en 4. قالك les tortionnaires يعني المعذبين قالك باللي ils ont pratiqué معناتها استعملوا différents supplices اللي هي وسائل التعذيب repérés en 4 معناتها خرج 4 من لو تكست. اي رحنا حنا لا فوا باسي هاي ديجا supplice اي supplice des électrodes. نروحو موراه déshabiller la victime, lier pieds et poignets, asperger d'eau, bonder les yeux. عندنا décharge électrique. واش عندنا تاني؟ عندنا كاسك الكاسك دو كورون هذاك. عندنا واش كاين تاني؟ عندنا برولي هي شار في كومبليتمون برولي. دونك هو هنا قالك غوبيري 4 جبد لها 4. دونك توجور نعاودو نولو لو تكست على قلت لكم كي تقعدوا تسطروا غادي تجيكم سهله. نروح عندنا الكاتريام اكي و اكوا renvoie les pronoms suivants celle-ci y il celle-ci y avait installé ses bureaux في le premier paragraphe توجور هما يديروا لك وين هي celle-ci ها هي اللي بغيت نقول لكم ما جاوبكوش عليه celle-ci y avait installé ses bureaux paragraphe. هنا بوزي لا كيسيون installé شكون انستالا لي بيرو هادو شكون هما قالك سيلسي يافي شكون هما ديجا هنا الايكغيك تاني هو راه عاطيها لك سيلسي شكون هما هادو سيلسي راه قاصدها سيلسي شكون هما قالك هما لي باراشوتيست اترونجي يافي انستالي يافي كمل لك هو لو تيست كوموندي بار لو كابيتان مارتن يافي انستالي واش معناتها وين يافي ما توليش على اون بيرسون توليش على شخص يافي انستالي وين انستالوها هادي شكون انستالا وين انستالوها في لا فيلا دي روز يافي انستالي معناتها باش ما يقعدش يريبيتي يعاود يقول لك لي باراشوتيست دون لا فيلا دي روز افي انستالي دي بيرو قال لك نو سيلسي معناتها يافي في الفيلا دي روز انستالي دي بيرو دانتيروغاتوار باش ما يعاودش يدير لك لا ريبيتيسيون. عندنا لا دوزيام المهم
المهم celle-ci y s'il protestait de son innocence s'il protestait de son innocence هاي وين اللي راها قال لك راها في لو دوزيام باراغراف s'il proteste شكون هو اللي ريكلامي لينوسونس تاعه شكون لو سوسبي المشتبه به هو اللي ريكلاما لينوسونس ديجا حنا كي نقولوا اي معناتها برونون معناتها ان برونون بلوتو معناتها سي ان برونون بيرسون معناتها يولي على اون بيرسون il ولا elle ولا نو ولا لو tu ولا تولي على اون بيرسون نروحو عندك كلاسي لي مو اي لي اكسبرسيون سي دوسو سولون كيل رونفوا او تكست كاينه حاجه بزاف لي زيلاف في هاد لا كيسيون ما يعاودوش يرجعوا لو تكست باش يعرفوا يديروها في لي كولون تاعها جوست توجور تلقاهم يروح ديريكتومون من راسه يبدا يحط دي فوا يغلط دوك نعاود نرجع لو تكست ماني خاسر والو ديزابي لا فيكتيم وين لقيتها انا هذه لقيتها في التروازيام باراغراف il déshabille شكون هذا il اللي هو لو بان ديزابي لا فيكتيم واش شكون هو اللي ديزابي الفيكتيم شكون هو الفيكتيم هذا اللي هو الالجيريان ولا البريزوني ولا السوسبي هنا عطاك بريزوني يقولوا بريزوني يقولوا سوسبي يقولوا باسيون يقولوا فيكتيم كاع نفس المعنى يعني ماشي شرحها بصح تصب على نفس الشخص اللي هو جزائري اللي هو الالجيريان دونك ديزابي لا فيكتيم شكون اللي دارها هاد لي في شكون دارهم هاد لي في ديزابي الفيكتيم شكون دارهم لو بان معناتها هذه من وسائل التعذيب تورتونير فاريي سي ريجويسونس نعاود نحوس انا هذه فاريي سي ريجويسونس وين لقيتها هنا pour varier ses réjouissances le pain صحيح فاري شكون هو اللي كان يوزع في الاخر تاعه اللي هو لو بان دونك تجي هنايا varier ses réjouissances عندنا لو سوسبي شكون هو لو سوسبي شكون هو لو سوسبي هو الفيكتيم اللي هو الالجيريان تما تجي هنا بيرو دانتيروغاتوار بيرو دانتيروغاتوار باينه تخطونير douleur impitoyable قالك douleur impitoyable معناتها يعني ألم لا يقاوم شكون هو اللي ما نجمش يقاوم الألم هو prisonnier personne enlevée شكون هو البيرسون enlevée اللي هو البريزوني دونك توجو نعاودو نقولو لو تكست باش نلقو لي ريبونس تاعنا جوست ماشي غير منا باسكو بزاف كان تقرا دولور امبيتوايا غادي تقول تورتونير تقول بيرسون اونلوفي تقول تورتونير كاينه حاجه دي فوا يعني كاين اللي يكون فابل بزاف يعطيه واحد لاستوس يقوله لو جون هاد لي كيسيون باش ما يروحولكش لي بوين حط كاع هادو في وحده من دويا تحطهم هنايا تحطهم هنا على الاقل باش تدي 0.75 هو اللي يفهم يحطها واللي ما فهمش يدير هاد لاستوس وي يحط كاع هاد الريبونس في كولون وحده ويهني روح دونك هذه يعني بارمي لي زاستوس اللي راهم يديروها لي زيلف دونك عندنا كومبليتي لينونسي سي دوسو par les mots ou expressions proposées dans la liste suivante donc j'attaque la révolution algérienne une action des accusés ces interrogatoires opération de torture le pain donc dans وين هذه دون وين dans la villa des roses واش كان صاري في la villa des roses ces interrogatoires dans la villa des roses صحيح هنا ديريجي عندنا ديريجي تسمى شكون كان ديريجي هاد اللغة le pain dirigé durant كي نقولوا durant يعني وقت durant quelle période واش من période هذه la révolution algérienne باسكو كي نقولوا 57 كانت وقت تاع اندلاع الثورة durant la révolution algérienne دي هنا عندنا دي بلوريال نحوسوا على كلمة في البلوريال صحيح هذه كي نكملوا éliminer des interrogations éliminer la révolution éliminer le pain باقي لنا des accusés ما نجمش نكتبوا des accusés ما نجمش نكتبوا une action des opérations de torture à l'encontre
à l'encontre. Donc, واش تجي à l'encontre quoi? À l'encontre des accusés algériens. ها عندك كلمة algérien. Ça veut dire شي تجي نقولوش à l'encontre وعطيك بالاس. شوف هنا عطيك الاس لافا تسمى اللي قدامها pluriel. L'encontre des accusés algériens pour les obliger à admettre avoir participé à quelconque. admettre déjà كيما قلناها قبيلتينا ها هي وينا قلناها ديجا قبيلتنا في لو تكست. reconnaître ها هي reconnaître de sa participation à une attentat, sabotage ou une action quelconque. Donc une action quelconque. كيفاش كي تركز في لو تكست هيا هادو جوج ساهلين. دونك l'auteur de ce texte de point هذه هي لا فيزي اللي كنت نحكي لكم عليها لا فوا باس درنا عليها. دونك l'auteur قالك de ce texte témoigne de ce qu'il a subi. témoigne واش معناتها؟ شاهد. témoignage شاهد. témoigne معناتها راه يحكي يسرد ce qu'il a subi الحاجة اللي عاشها. ماشي يحكي لنا حاجة عاشها هو. décrit les lieux de son incarcération. donc décrit les lieux ماشي حكينا على les lieux هنا حكينا على un seul lieu. واش فيه؟ dénonce les actes de torture. dénonce واش معناتها dénonce les actes de torture؟ معناتها يرفض يتهجم ضد les actes de torture. recopier la bonne réponse. دونك نقعد انا كي مع روحي نقعد نسقسي lieu ماشي حكينا على lieu عاش حاجه ما عاشهاش. دينونسي راهي يوصف لنا ماشي يوصف. راهي شاهد ما شاهد ما عندناش كاع حاجه تبين شاهد. هي دينونس سي كلير. قالك مالغري لا طورتور. هذه الويتيام كيسيون اللي عليها دو بوين اللي ماجوريتي دي زيليف ما يخدموش فيها بزاف و باسكو ما عندهمش ان باغاج مي نقدروا نشوفوا يعني ا فورس دونترينمون سورتو في تكست هيستوريك ا فورس دونترينمون على لي سوجي ا فورس تقرا لي تكست ا فورس تشرح لي مو ا فورس دي ليكسبليكاسيون تاع لي مو دو كاع تقدر تجاوب على هاد لا كاستيون. يا ربي لو كان غير في اون فراز قالك مالغري لا طورتور ديت معناتها ديت نتا. هاد لا كاستيون متعش تجيب فراز من التكست. هاد لا كاستيون تاعك نتايا لافي تاعك نتا رايك نتا ولي زيدي تاعك نتايا. en 2 à 3 lignes quels sont les secrets ayant permis à la révolution algérienne de sortir victorieuse de cette guerre. واش قالك مالغري لا طورتور مالغري التعذيب عندنا لوبوزيسيون هنايا بالرغم من ديت يعني قل en 2 ou 3 lignes يعني سطرين ولا 3. quels sont les secrets ما هما أسرار اللي خلاو لا ريفولوسيون ayant permis à la révolution algérienne يعني الاندلاع الثورة الجزائرية de sortir victorieuse باش تخرج رابحة. يعني كان كاين تعذيب القتل التشريد كلشي الحرق التهديم كلشي كان كاين. كيفاش خرجت فيكتوريوز من هذه؟ واش هما الاسباب اللي خلاوها؟ نقدروا نقولوا حاجه الاولى لازم تبدا فيها تبدا حصي غير كلمه غير مونافي نزيد كلمه قال بوغ موا روح كاع حاجه ساهله بوغ موا لي سيكري qui ayant permis à la révolution algérienne de sortir victorieuse de cette guerre. Par exemple, tu peux dire que la force de torture tellement la force de torture faite par les Français. Les Algériens ont cru à leur cause. Les Algériens ont résisté. Les Algériens ont voulu une Algérie indépendante, une Algérie libre, une Algérie de justice, une Algérie dirigée par les Algériens, non pas par les Français. Donc ça, c'est هادو هما الكلمات اللي نقدروا نقولوهم. دوك هنايا نكتب لك les Algériens ont cru leur cause يعني قضيتهم leur cause.
les Algériens ont résisté. زيدوا les Algériens ou bien cherchent la liberté, la justice, un pays souverain dirigé par les Algériens. دونك هادو هما لي مو اللي نقدروا ولا الكلمات اللي لي فراز ولا لا جوستيفيكاسيون اللي تبين لنا علاش لي زالجيريان داو لا ليبرتي مالغري لا طورتور. دونك كاين حاجه واحده اخرى بون رانا كملنا، راه باقي لنا troisième partie اللي هي compte rendu critique ou objectif, critique pour les langues, objectif pour les scientifiques ou les lettres. Donc la prochaine inchallah في الفيديو اللي مورا غنديروه. وعندنا production écrite على un héros de la révolution. راح تاني نوجد لكم un modèle على une personnalité historique algérienne. ممكن تقدر تجيكم في لو باك ان شاء الله، ما حسناش باسكو plusieurs fois ينحط هذا لو سوجي تاع parler d'un héros ولا نحكوا على لا فام ولا نحكوا باغ اكزومبل على لا غير ولا نحكوا على لا ريفولوسيون ولا نحكوا على لا طورتور. هادو لي تيب اللي راهم يجوا بوكو بليس. دونك ان شاء الله اشاك فوا غادي نحط لكم تما باذن الله راح نلحقوا من اللي يقرب لو باك ان شاء الله تكون عندكم لمحه شامله. مي الفو لا ريفيزيون كوتيديان، معليش نظم وقتك، دير لكل ماده وقت، راح ان شاء الله تنجح باذن الله تعالى. دونك نقول لكم صحه فطوركم، نتلاقوا ان شاء الله في فيديو اخر، والسلام عليكم.